ها انتم المشاهدين باش تعرفوا واش كاين البرد. شوف لابسه ال peignoir، والله الا قهرني البرد، جا البرد هاد العشية قاصح. انا تندير النت واحد الوليد معانا هنا عزيز عليه الشيشة بالحليب. ها انت زيد كحز عندي نوري المشاهدين. ها انت زيد الكوكوت. ها انتم المشاهدين كما قلت لكم التصفيره، صليت العشاء، ساليت العشاء وجيت طفيت عليها، ما طولتش بزاف. ها انتم كي طاب كي جات. دابا غادي نخلي الحليب يغلى وغادي نطفي عليها باش ما تشرب لياش بزاف. فين نشوف الحليب طالع نطفي عليها. الجيم وما تنساوش على التماره اللي ضربت، وريت لكم الطريقة باش تاكلوها وتعقلوا عليها مرة اخرى وصحية، ومرة اخرى وتعاودوها. السلام المشاهدين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جاتنا واحد الشتيوه والبرد، وجانا البرد وبانت ليا في واحد الشيشة عندهم تبارك الله مصاوبينها على يديهم وغليظه. هانتوما تتشوفوا فزقتها، دابا غسلتها مزيان، انا رميتها في الكوكوت. عندنا هنا الثومه ها هي نقيتها والبصيله، غادي نحك الثومه ونحك هاد البصيله. عندنا البزار، ها هو البزار، غندير البزار وغندير سكنجبير وغادي ندير الخرقوم وغندير الملحة، ضروري من الملحة، وغندير شوية ديال المرسيطه. هبطي ما بانتليش، هبطي لتحت شوية المرسيطه، ها هي راه مدقوقه مصاوبه وتبارك الله. فليو علاش هضرت لكم نيت، ها هو مدقوق مصاوب، حتى هو غادي نرمي منه واحد المعلقة، هو اللي غيحيد لنا البرد. فليو تبارك الله ديال البلاد. وعندنا هنا راس الحانوت، حتى هو غادي ندير واحد شوية راس المعلقة. وعندنا الزيت خلاص اللي عندكم البلدية ولا الرومية. وغادي نطلع ان شاء الله واحد الكوكوت ما شهيتكمش، وتا نتوما تبعوا معايا حتى لاخر الفيديو تطيب التشيشه ديالي ونوريكم التشيشه ديالي كي جات بالحليب. غندير التشيشه بالحليب. ها انتم المشاهدين باش تعرفوا واش كاين البرد. شوف لابسه ال peignoir، والله الا قهرني البرد، جا البرد هاد العشية قاصح. انا تندير النت واحد الوليد معانا هنا عزيز عليه الشيشة بالحليب، حتى انا ما تنديرها له، حتى انا عزيزه عليا ديرها حتى انا على رجلي ضراني، وعاد ما عنديش الا خليتهم في الدار. زيد منين طيبي الشيشة وترمي فيها واحد جوج معالق ديال اللان، يا كي تتجي زوينة الركابي. نقويو شوية ركيباتنا. ايوا دابا انا طحنت هذاك كما قلت لكم، طحنت ديك الثومه، انا تنطحن البصله وغنرمي العطريه كاع اللي وريت لكم، وغادي نردها ان شاء الله طيب. هاي ما نطولوش على المشاهدين. انتم المشاهدين ديالي دابا راه ما وريت لكمش شحال د الماء درت، نتوما غديروا الجهد ديال الماء ديالكم على حساب الشيشة. وانا دابا راني درت داك الجهد ديال الماء فين غادي طيب الشيشة ديالي، وغادي نخليها تضرب لي واحد التصفيره حيت الشيشة عندي غليظة، داكشي علاش دابا سديت عليها في الكوكوت. وما ماشي ضروري تسدي عليها، ولكن عندي الشيشة غليظة ضروري خصها الكوكوت واحد التصفيره باش طيب مزيان. ودابا غادي نخليها طيب لي واحد التصفيره وعاد نطفي عليها باش نوري لكم فاش نبغي ندير الحليب، وغنشارك معكم فيديو عاوتاني. ها انت زيد كحز عندي نوري المشاهدين. ها انت زيد الكوكوت. ها انتم المشاهدين كما قلت لكم التصفيره، صليت العشاء، ساليت العشاء وجيت طفيت عليها، ما طولتش بزاف. ها انتم كي طاب. عرفتوا شحال د الماء درت؟ درت هاد الغراف هذا، انت وري لي انت شوف الغراف، درت هذا ونص ديال الماء. المهم ديك الشيشة ديالي تغطات دابا، ها طابت دابا، طايبه دابا، راه مازال ما درتش فيها لا حليب لا والو. دابا انتم مع الحليب، ها هو عندي الحليب، غنديرو يطرو بزاف، ندير غير نص يطرو، انا غندير فيه يطرو، قالك لا ديري يطرو، بغاو هما الحليب يجي فيها خاطر الحليب. دابا انا غادي نردها ان شاء الله، دابا غنردها غير دير شوية باش يطيب ليا الحليب، غنردها باش تغلى ليا بالعربية تاع عرب. تديوش عليا راه كتبقى شي مرات تمشي ليا الهضرة ولا تنشرف. غادي نردها تغلى، ومنين غادي تغلى باش غادي نكب الحليب ديالي، تما غادي نفيني معكم الفيديو ان شاء الله، وغادي تشوفوا كي جات في الزلافه واعرة. وما ملي كانت طيب الكوكوت تتصفر وواحد الريحة ديال الفليو واعرة واعرة واعرة. شهيتكمش المشاهدين ديالي. دابا بسم الله باش نوري المشاهدين ديالي. دابا نتوما بغيتو ندير يطرو كله، كتعجبكم يكون فيها الحليب بزاف؟ احيانا واخا، بسم الله. انا ما خسره والو، وانا ما شريت والو، نكب ما مضيعانه حتى حاجه، انا غير ناكل. نضحك معاكم. بسم الله. برافو، كما قالت لقمان واحمد فاش تنهضر معاهم تيقولوا برافو. ها انت دابا زيد شويه. انا تنهز رجليا باش سي كي جات. دابا غادي نخلي الحليب يغلى وغادي نطفي عليها باش ما تشرب لياش بزاف. فين نشوف الحليب طالع نطفي عليها وتنحطها وعاد نفيني معكم الفيديو. يلا، شتي كي ولات دابا كي طابت. ها راه ندير جارتك. جارتي. تعجبها. انا عجبتني هاد الزليفه هادي فاش غادي نمشي ناكل وغنفيني معاهم الفيديو. هاي شوفي واش صافي. غادي غنشوف. صافي. ها. غنكون تغوص. شدي هكا. انا بعدا نكح. هذا التبصيل اللي بغى البروده، وهذا الزلافه ديالي. بين لي هنا ها باش كي جات مع الحليب. ها انت شده بعدا ياك. ها يلا انا غادي نمشي باش نفيلم معاهم الفيديو. يلا كيف جيتك في هاد القصيعه؟ جيتك واعر. شا تبارك الله. الله يعطيك الصحة. ها انا شهاتني وشهيت المشاهدين. دابا بعدا شي تغمات عاد نقول للمشاهدين السلام عليكم، تنعطيهم. شنو هي؟ موتوريا، الله يعطيك الصحة. نضرب واحد جوج تغمات عاد نقول للمشاهدين شنو كاين. بسم الله. هادشي بنين. هاي هاي هادشي ما فيهش اللعبه. ها واقيلا ديك الساعه نضربها لراسي ونخليكم تمايا، راه مازال في الكوكوت. وتخلينا في جوع. الله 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 الله. الله الله الله، لا نسمعوا لا. واش عيدكم شي المشاهدين، هادي غادي ناكلها وغادي نسخن عليها والراحه. والسلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم وديروا الجيم وما تنساوش على التماره اللي ضربت وريت لكم الطريقه باش تاكلوها وتعقلوا عليها وصحية. مره اخرى وصحيه ومره اخرى وتعاودوها. السلام عليكم، تهلاو لي في راسكم، ما تنساوناش في الجيم والتعاليق، والعقبال الفيديو الجاي ان شاء الله يكون ما احسن من هذا. يلا شوف التفريده دايره على القصعه. يلا بسلامه، صافي قطع.